لا ودي السوالن هي لا ودي السوالن اسيد نسل الزول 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 دا محمد الزول لا السلامة ça va سير لي صريض لا السلامة خلا en direct امشي تسيليض او سلام ça va خلوي ça va دا محمد والله ça va الحمد لله هذا شي راه غديني الساكيني الحمد لله في الماتش وزكا في مليلة وزكا في مليلة وزكا في la JSK en général امشي تتواليض اسوا غورم كاين هذا واحد متولي c'est grave والله كاين متولي غادي تدو la JSK c'est grave direct اه direct خاطر الا قد نطق سي ثورة وقبل نروح للكومة والله دا شي يخص دا شو الا نقرا كانت واحد تولي وصعب ولا choc l'équipe والله n'est pas bien placée ولاش les joueurs وسعينا لي مخالنسن وزرعنا في خدمة راه كل كانيس وكذا كذا قلا لعب لعب لا لا وكذا لعب لا لا شامي ثنيت كاين وين تعجبنا راه وكاين يلعب هكا la tactique يخدمو في الهوارة oui ولاش ni milieu ni de la défense ni de l'attaque والو ونوعي un bon centre نسعي والو نسعى les joueurs ديالنا نسعى وكذا راه ماركي من ديك الشمالة oui كاين شباب ضربي بود بوز من داكشي من الاول ولا قرا داكشي مسي تزواره داكشي من les dernières minutes ايه مازالو يوجد هذا مازالو يوجد هذا مازال مازال يوجد هذا يغرا غادي يسكشم رجل رجل titulaire ايوا شو راه تيدي السوفا تيسكشم راه رجل يقلق تحت الماس بصح d'ailleurs المولودية ثيوية أكثر الماس ثيوية على ثيوية كلش صعب شو خدمن بصح absolument ايه normalement عند دبوز ودي تعدي وازت اخر بالحلو الا بركان نسعى les attaquants واش نزله oui كم بركان امش قلنا ليش قلنا ليش كنت راه يخمن 18 ولا ورا 18 normalement تكشف ديال les débuts au moins تلعب trois attaquants هادي لعب trois les attaquants راه يكشف نكونوا ولا ورا les attaquants ولاش absolument mais بدا فكان تاكوني تي المولودية بوعالية كاين يسير هذا يخدم quelques attaques بوعالية باين طفل زمير هذا يحرك وحدس oui d'ailleurs خملا سيوت l'action لو كان يطرزنا فيفلو قجاريس يسلك ربي ولا يسلك ربي وما لا ربي تسالي لا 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 اللي تسالي joueurs لا ايوا شو راه يلعب déjà ما ولا تسمي حميدين نايس ملي مراكاتني حميدين عرفتو غير ماشي بن زايد راه ديك شمن بصح يخص وين مليح c'est vraiment ايه les bons joueurs راك يسرسيتن des bancs de touche يسكشمد وكادو يسعي وراك l'expérience مازال وكشي من هذه يلعب ال JSK مازال بالك سو عياني عيان بالك سو عياني عيان من بعد الماتش ني الاولمبيك بخفو بالك سو عياني عيان non non ماشي la question ديال الماتش اللي عيانا même قفو كيف كيف même ديال الماتش اللي قفو الزهر كان يسعى ولاش هما تربحا وقفو oui non ماشي non ماشي ذورار ماشي ونسعدش ولدي بان quand même كيف كيف ان شاء الله كاين يعني نتمنى كدا واحد تمنى سكا غاس ما تربح JSK نتمنى كبر شي خاضي روحك définitivement خلاص oui خاطر راح قربتي كاملة كارت تروح على الواد oui ولاش وساعداش ni physiquement والو ni le jeu ni la tactique rien du tout ولا غير l'équipe اش نزرع سكوسي الكارثة اما كني وبريبارينا راه مليح حنا والو والله سيدي ادينا دور بريبارينا ادينا دور خديم نقيح نو شمل دور شي من راك ماشي خاطر باش تخمض l'équipe باش تديماري تاويض ادينا غادي يروح على البوديو ماشي هكا كاين l'équipe الا خاطر شمل تشمل direct تروح تربح هذا ماتش تساعد l'occasion تربح deux matchs دي واش علاش oui راتيت لأن contre المولودية العمر نلعب الماتش كيني contre المولودية même si JSK تخص اللي نديس اللي ندي mais ما تلعب المولودية تاك دوز مش بحال تاك البالو العالي لعبنا كن العالي نربحيت نغ match nul ساكي بزاف. إيه mais وياد l'entraîneur بن شيخة يشكر مليح المولودية، est-ce que c'est normal؟ ماشي normal حركات يشكر المولودية. JSK لعبنا راه ماشي المولودية يلعب الوقت فات المولودية نتسا تخدم على tactique المولودية باش تيربح. mais normalement باش remonter ال moral les joueurs JSK غادي يشكر les joueurs ينس خاصو لعبنا راه مليح اللي يشكر نا خطير. إيه normalement، إيه normalement، normalement décourager les joueurs ماشي المولودية راه décourager. absolument. ça veut dire ذاكو ça veut dire ذاكو ال dossier راه تخدمي l'équipe تخدمي يمانيك كي ولا. ايه absolument. l'entraîneur غادي يبدا l'entraîneur غادي يبدا les joueurs خاص تخدم ال maximum تخدم un gros match. oui. خاص تفكر la touche كيف كي تيدي الماتش مقراني تبان l'équipe ما صح تخدم l'équipe عرفتي تصدانا ديال l'équipe تا مقرانت. oui absolument. اه سوري كدنا كاين كرايو رايو الا قادر يروح وقبل هذه فات الاول نروح نسي ثورة درنا دين l'entraîneur جديد سي ثورة كما سلم دي مضبرا سي ثورة سندينا غاس روحنا درنا دين افار l'entraîneur مقراني سي لاقني JSK. انوي سواني ذاك l'entraîneur النظام زمرنا ديروح والعرض محلان وين يدي فرار مليح الا فرانك دوما. فرانك دوما فرانك دوما un gros entraîneur يسن مليح خام la JSK. absolument. يتفورمي les joueurs داغن يسن les joueurs يسن باش راه يخدم. c'est un formateur surtout ها. يتاك اه oui يتاك les occasions les jeunes يخدم l'équipe. absolument. normalement دودان مدان الا قد شحال يقيد تخمني واش تاقي. oui. تاولا بن شيخ بن شيخ هذا شو c'est un Algérois وزريو JSK كيف تسدو وزري impossible استلقى شي لاقى impossible كل شي لاقى شي JSK هذا روح كذا يدرب بالعاصمة فيس كيف دينا la vérité وكذا رايو. هذا هو العالي على كل حال هذا رايو. المهم كان ان شاء الله كيوجدوا من غرض خسر غرض خسر mais الى قطرتي روزكا رحنا درنا دين l'entraîneur قلقل. absolument. قبل خاطر كشمنا خاطر ما تبغى تا الغوغات اللي début ما تراطي les points. eh oui ما تراطي les premiers matchs surtout à domicile ديكوري والو. surtout ايه surtout à domicile تراطي 3 points domicile après تروح تخمم الماتش ونهضر تخسرات كيف كيف. يعني انا donné. absolument. هي صافي لاقا سكرني في زيك الحال وقبل هذه فات الحال. كتوقع رايو مثلا دي مضبرة الغاصة تروح نفك سنسي ثورة إيفان يعني سبعة ذرا كيف تدينا أنا الدواء. oui وين انت ما هذا يبغى يروح وين انت ما ولا ça va pas يروح وين انت كاين تروح impossible واش زميرة راه JSK غادي يروح كان خير. eh ben رايي على كل حال خاطر لو ايوا وقع رايو نكدم واحد يروح ما خلي ياكل les supporters ما لا les supporters وقع حملناك JSK يون هو ولد نيني بن شيخة يول ماري JSK c'est tout. oui وقع رايو. المهم ان شاء الله سكان اثنين هذا خدمنا معك خاصهم هما داوين طلقت ولا غردنا نو نكشف بدا الكوما النظام. هدي في ربي الصلاح ان شاء الله هدا واحد ان شاء الله هدي في بيني ان شاء الله. ان شاء الله انت رايو تواقي في ربي هنا الصحة هكذا ما احسن نفس وانت كتخدم هكا كان ربي جماعي صحيح تمساو على خير. merci beaucoup. تنميرتي ميمي تسول تنميرتي ميمي تسول تيلي donc سي كديدنا سي تنميرت ويكون ما